اهلا بيكم. النهارده في اعرف اكتر. دايما زي ما احنا متعودين كأسرة واحدة وبيت واحد. بنقول حضرتك تعرفي وحضرتك تعرف وانا كمان اعرف شوية فبنكمل بعض. بمناسبة ان احنا كأسرة واحدة وبنتكلم في موضوع معين. فمثلا انا اختصاصي فيزيكال ثيرابي، علاج طبيعي. ومعايا مجموعة من الدكاترة بندرس كلنا تخصصات مختلفة من القلب والشرايين وكده. فمثلا حد بيبعت لي اشاعه، باخد الاشاعه واروح لدكاتره افضل مني وعلى علم ودرايه بحاجات افضل مني، في سواء في اشاعه او في بعض الامراض المعينه، وبستفاد من دكاتره اكبر مني خبره واكتر مني درايه وعلم، وبقول الحاجه او التشخيص للناس اللي هي طلبت مني حاجه زي كده. وفي بعض الحالات اللي انا بحطها من قلب وغيره وغيره، كجي بي جنرال بارتيشنر، يعني معلومات عامه طبية. حتى في القناة أنا قايل معلومات عامة، فأنا ما بتكلمش عن حاجة معينة في الجسم، أنا بتكلم من الراس لصوابع الرجل، أشرح كل حاجة ببساطة لأخوتي وأخواني وكل الناس اللي عايزة تسمع وتستفاد. مش أتكلم عن حاجة معينة أو فرع واحد من فروع الطب وإلا أبقى فاشل. فالحب ان انا اوصل لكم المعلومه بهدوء، وفي ترجمه دايما بتطلع في بعض الحلقات مكتوبه بالعربي وبالانجليزي باللغه الطبيه، اللي هي عايزه الناس اللي تتعلم الهاي ليفل، المستوى العالي، اللي عايز يشوف باللغه الانجليزي او بالعربي اللغه الطبيعيه الطبيه. اما انا بتكلم باللغه البلدي كاني قاعد مع والدتي ومع والدي ومع اخواتي، واخواتي يقولوا لاخواتهم ويشوفوا الحالات دي ايه هي. فانا من ضمن الناس الدكاتره اصحابي اللي هم خبره واحسن مني ودرايه عني في حاجات كتير في مجالهم، كل انسان له تخصصه. فانا بختار بعض الحلقات اللي انا برضو عندي درايه بيها ودراسه بيها، لكن باخد منهم الخبره لتخصصهم زي امراض النساء وغيره. وبمناسبة أمراض النساء النهاردة أنا عايز أتكلم عن الالتهاب البكتيري اللي موجود في المهبل عند الستات والبنات. ودي حلقة خاصة زي ما اتكلمت قبل كده عن سرطان الثدي، وشرحت الأعراض بتاعة سرطان الثدي، للناس بتتكسف تروح وتكشف، أو البنات تتكسف وتقول بكرة تروح الحالة ديت أو الحاجة اللي بتجيني في سرطان الثدي، عشان نعرف ده ورم حميد وورم خبيث. إذا أنا بقدم حاجة تفيد المجتمع من ناحية الدراية بحاجات بسيطة والعلم بحاجات بسيطة، ودايما بستشير الطب الاستشاري اللي موجود معانا هنا في كل شيء وأتعلم منهم كل شيء. فالنهاردة عايز أتكلم عن الالتهاب المهبل البكتيري، إزاي الأعراض بتاعته. في منطقة المهبل دايما في بكتيريا كويسة في منطقة المهبل. هتقولي لي ايه ده، هو في بكتيريا كويسة في المهبل؟ في بكتيريا موجودة وسلالات وانواع من البكتيريا الجميلة الجيدة اللي بتساعد في الحفاظ على صحة المهبل وصحة الجسم عموما عند الستات. لكن زيادة البكتيريا ديت بشكل غير طبيعي او نقصانها او موت البكتيريا الكويسة النظيفة الموجودة في المهبل، دي بتؤدي الى حموضة في الوسط الداخلي لمنطقة المهبل، وبتؤدي إلى الإصابة والالتهابات البكتيرية اللي موجودة في المهبل. والالتهاب البكتيري ده أسبابه وعلاجه نحاول نتكلم فيه، عشان خاطر ده بيجي في أي سن وأي عمر لأي بنت وأي ست موجود الالتهاب البكتيري. فمن ضمن الأسباب احنا ساعات اللي نقول استخدموا في الاجزخانات وبتجيبوا مناديل مبلله ومعطره ونعمل بيها، ده غلط جدا على اللي بيجيب التهابات لمنطقه المهبل. كمان الدش المهبلي اللي موجود اللي بنعمله وبناخد منه نشتريه ونعمل بيه الغسيل، ده حاجات كتيره خالص بتؤدي الى التهابات بدون حضرتك ما تحسي. الموضوع كله هي ميه عاديه جدا وبتنظف كويس جدا وبتطهر كويس جدا، لكن لما انا بستخدم حاجات فيها حاجات تجميليه او حاجات برفانات او ده بتجيب التهابات برضو للمنطقه المهبل. وخصوصا برضو في موضوع الجماع ده برضو بيجيب منطقة فيه كتير جدا من عدم النظافة في منطقة المهبل، ومنطقة الشريك اللي بيكون متزوج وبيعمل مع زوجته الشيء الطبيعي اللي معروف. لكن في أماكن كتيرة بتجيب المهبل من النقط ديت في أمراض كتيرة، خصوصا في حالة الجماع يعني.
استخدام الصابون والمواد المعطرة انا بقول لكم حضراتكم دي بتجيب حساسية كتيرة جدا، ودي منطقة حساسة ما يصحش ان احنا نستخدم فيها الحاجات دي لتنبيه للكبار وللصغار، لان ده بيكون منطقة حساسة بتدي هياج في الموضوع دوت، بتأدي التهابات بكتيرية كتيرة جدا، وخصوصا للبنات الصغار لازم يبقى عندهم وعي في الحاجات دي. الهدوم اللي بنلبسها دي ممكن من مواد التنظيف اللي في الهدوم ديت بتأدي برضو لاحتكاك في حاجات معينة فيها مواد كيماوية بتأدي لمنطقة المهبل برضو للإصابة بيها. الحاجات المعطرة دي أبعد عنها خالص. المضادات الحيوية اللي هي غير موصوفة لينا ما خدهاش عشان خاطر ما تأثرش. بتلاقوا برضو من ضمن الأسباب الدورة الشهرية مدتها أطول أو مدتها مش طبيعية، وده برضو بتجيب إصابة في منطقة المهبل. التغيرات الهرمونية اللي بتخليها منطقة الحمل في وقت الحمل بالذات وانقطاع الدورة الشهرية بتبقى برضو عرضة لالتهابات المهبل. الثياب، وانا قلت قبل كده الهدوم والحاجات دي تلاقي النايلون، يعني ودي لفترات طويلة بلبس النايلون دوت من تحت، ده بيجيب التهابات في منطقة المهبل. والغسيل كتير في منطقة المهبل بالشامبوهات والحاجات دي كلها، وياما في ادوات تجميل بتنحط للاماكن الحساسه ديت، ما يصحش انها تنحط في المنطقه دي لانها بتجيب التهابات كتيره مع الوقت. بتتصدمي الالتهابات دي جايه من ايه، رغم ان في عمليه نظافه وعمليه كل حاجه، لكن دي نتيجه الحاجات اللي بنستخدمها فيها حاجات كيماويه كتير. بالنسبه للاعراض بتاعه الالتهابات، فجأة كده تلاقي ريحة كريهة في المنطقة الحساسة ديت، في ريحة مش كويسة بعد خصوصا حدتها بعد ممارسة الجماع كمان، تلاقي في احتكاك وهرش في المنطقة ديت، تهيج في المنطقة دي بشكل غير طبيعي كده، يعني احمرار وتهيج في المنطقة ديت. ده كله بيؤدي إلى التهابات بكتيرية جامدة جدا. في افرازات بتنزل كتيرة لونها ابيض او اخضر او رمادي، ممكن تلاقوها دي برضو نتيجة اكتهاب البكتيريا واعراض البكتيريا. ولازم نخلي بالنا ان دي امراض لازم نخلي بالنا منها كويس جدا ونهتم بيها كويس جدا، ازاي نبعد عنها. ودي طبعا بيبقى عندنا بنروح للدكتور يعمل الفحص الجسدي، يشوف العينات بتاعه المهبل، ياخد الافرازات بتاعتها، يشوف ليه الالوان ديت. نخلي بالنا دايما من العلاج بتاعها، دايما بيكون المضادات الحيويه، ونشوف الدكتور هو اللي هيقول لنا ايه هو اللي نستخدمه في الموضوع ده بالذات. الصحه بتاعت الحمل وبالانجاب والحاجات دي ممكن تاثر جدا جدا من كتر الالتهابات المهبليه ديت، واستخدام الحاجات المنظفات اللي هي مش المفروض انها تتحط في المنطقه دي بتعيق الحمل الصناعي كمان لما انا عاوز اعمل حمل صناعي. بتوصل الحاجات دي الولاده المبكره والاجهاض والتهاب المشيمه والكيس الامينوسي، في كيس اسمه كيس الامينوسي عند حضراتكم، ده كله بتتلف في قناه اسمها قناه فالوب، ودي بتؤدي الى العقم وممكن تؤدي لولادة الطفل في وزن مش طبيعي ووزن منخفض جدا جدا، لان انا ما بستخدمش الطريقة السليمة في التنظيف في المنطقة دي. فدي توعية صغيرة للبنات كمان والاجيال الصغيرة اللي طالعة. التهاب البكتيري ده بيدي فرص للاصابة ببعض الالتهابات للناس اللي هم خضعوا لعمليات جراحية، وبرضو في وقت الحمل بتيجي في التلقيح الصناعي انا اتكلمت فيها. فانا عايز اتكلم عن الحاجات دي بهدوء كده، زي ما اتكلمت عن سرطان الثدي وكلمت حضراتكم عن الاعراض بتاعت سرطان الثدي، وده منتشر جدا واتكلمت عليه في حلقة قبل كده. ونخلي بالنا ان دي اعراض مش عايزه اهمال، زي ما انا بقولت في سرطان الثدي خلي بالك لو لقيتي كذا، لو لقيتي حاجه زي الليمونه، لو نص ليمونه، لو لقيتي احمرار، لقيتي اللون كذا في سرطان الثدي. انا شرحت الحلقه ويا ريت حد يشوفها عشان البنات اللي طالعه ما تتكسفش تروح تكشف، او ما تتكسفش تقول لماما يا ماما في عندي كذا، او تتكسف تروح دكتور. ما فيش كسوف برضو في الحاجات اللي فيها الاعراض في المهبل، ما تكسفش. دي حاجات بسيطه انا بحاول اقولها
عشان معلومات بسيطة، وبسأل الناس الدكاترة بكرر اللي هم أفضل مني وتخصصات معينة، ودايما أنا هجيب من كل تخصصات معينة أعرض كل الحلقات في مختلف أنواع الجسم، رغم إن إحنا بندرس كل حاجة عن الجسم، لكن التخصص بروح للدكتور المتخصص وأسأله أنا عايز أنزل حلقة عن كذا عشان أخد معلومة. شكرا ليكم وأتمنى ليكم كل خير وسعادة. إلى اللقاء.